وقل رب زدني علما وقل رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. تعالوا نسمع هذا المقطع وهذه القصة العجيبة المؤثرة والمفيدة لتأخذ منها الفتيات العظة والعبرة فيما يحاك لهن من المكائد في هذه الأيام. تعالوا نستمع للدكتورة فاطمة عنتر ماذا تقول. عاملك انت تارجت. البنت دي ما بتجيش غير بالحلال. ده البنت السهله بتاعت المصاحبه دي خلاص، ده انت كده محققه له اللي هو عايزه من غير اي مجهود. لا، ده احنا عايزين بقى البنت الثانيه الاصعب شويه. كنت معروفه باخلاقي وتفوقي الدراسي، ومستحيل اعرف شاب ولا اتكلم مع اي حد. وفجاه بدا شاب يدخل لي على الخاص من خلال جروب الجامعه ويسالني عن محاضرات وانا ما بردش عليه، مره واثنين وثلاثه وما بردش. وبعدها راح بعت لي رساله وقال لي انا عايز رقم تليفون باباكي، والله انا قصدي شريف. بدات ارد لما حسيته انه صادق. هو عارف ان دي طريقها البيت، فلا والله ما تفتكريش ان انا وحش، ده انا مؤدب، انا اصلا مش بتاع بنات، شوفي كل الشله اللي انت شايفاها دي انا غيرهم. هو اصلا بعمل تارجت معاه. بتقول بدات ارد عليه لما حسيت انه مؤدب وصادق، وبدأنا أنا وهو نتبادل الشات المؤدب، يصحيني للصلاة ونتكلم مع بعض بالخير، ما هو قصده شريف. وبدأنا نتبادل الشات أيام وهو يتكلم بأدب جدا، ولقيت نفسي بتعلق بيه. وهو طبعا الخطوة التي فعلها هذا الشاب الذئب عفوا هي أول خطوة من خطوات الشيطان. الشيطان له خطوات، فمن خطوات الشيطان أنه إذا وجدك صالحا لا يدعوك إلى مباشرة إلى الفساد وإلى الضلال، وإنما يتدرج بك ويدخل لك من باب الخير، يدخل لك من باب الخير حتى يتدرج بك إلى الشر. فهو عارف إنها يعني ملتزمة، أو إنها يعني طريقها الحلال وليس الحرام. طيب أنا والله بكلمك، أنا معجب بيك وأريد أن أطلبك من أبيك وأريد كذا. فيعني هنا كان عليها أن تقول هذا رقم أبي، وتواصل مع أبي وتقطع الاتصال به حتى يتواصل مع أسرتها ومع أبيها. لكنها فرحت بذلك وصدقته وذهبت معه في تلك الخطوات. تعالوا نستمع ماذا حدث بعد ذلك. وهو لازال بيتكلم معايا عن إنه فعلا هيتكلم مع والده ولازم يجي يقابل بابا. عارفة إني غلطت، ولكن ده اللي حصل. مرة طلب مني إن هو يقابلني بعد ما أنا اتعلقت جدا بيه، وكان نفسي أشوفه، نفسي أقعد معاه وأسمع صوته وأشوفه عن قرب. وقابلته مرة وقلت هي مرة، وكان لقاء ممتع جدا. بقنا في نفس اللقاء نتقابل مرة كمان، وكل مرة كانت لا تتعدى 5 دقايق، وبدأ اللقاء تزيد مدته. وقعت في الفخ، قلت له هتيجي تقابل بابا طبعا. وبعد كام يوم قال لي خايف اقابل والدك يرفضني، وانا قصدي خير وزواج، ولكن أنا خايف والدك يرفضني لأني لسه طالب، ولكن أنا نيتي خير، ويعني أريد الزواج، وأنا ارتبطت بيكي، وأنا ما أقدرش أستغنى عنك. ده بقية الكلام يعني. وهذه حبائل الشيطان. وفي الوقت هو يعني ألقى هذا الكلام بعدما هي بلعت الطعم، وجد أنها قد تعلقت به، ووجد أنها يعني أصبحت هي لا تستغني عنه، يعني تدرج بها حتى وصل بها إلى هذا المستوى. والأمر بدأ بإيه؟ بدأ بأنها متمنعة، وأنها ترفض العلاقة، وأنها لا تريد إلا الحلال، ودخل لها من هذا الباب. فعلينا أن نحذر. تعالوا نستمع بقية القصة. والدك يرفضني وانا قصدي خير وزواج، ولكن انا لسه طالب وخايف والدك يرفضني. خايف على العلاقه النقيه. بصي، وهي بعتالي كلمه نقيه دي حطها بين قوسين، بيدخل لها من سكه الادب. خايف على علاقتنا النقيه دي تنتهي. وبدا يحصل بينا لمسات وعلاقات في التليفون، كلام خارج.
ولاني بندم بعدها وبنكد عليه ان ده حرام يحصل، عرض عليا زواج عرفي مؤقت لحد بس ما نخلص دراستنا واهلنا يوافقوا ونبدا نوثق الزواج. وافقت علشان المكالمات اللي بيننا واللمسات تبقى حلال، على امل ثقتي الكبيره ان احنا هنتجوز بعد الدراسه. حصل الزواج العرفي اللي بينهم، وبعد 3 شهور مقابلات وعلاقات، ما انت زوجتي بقى على كلامهم، بعد 3 شهور مقابلات وعلاقات متكرره قال لي ان والده رافض. والله قال لي ان والده رافض، وطبعا انت عارفه ان ده عقوق والدين. شفنا كيف وصل الأمر، والدي رافض، والدي رافض. ويعني هذا يكون ولا كده، أنا لو خالفت والدي يبقى عقوق والدين. أيضا بيدخل لها حتى بعد ما غرقت، وبعد ما غرقها بيدخل لها من الباب أيضا اللي هي تعتقده، اللي هي تؤمن به بعد ما ورطها وبعد ما. فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. نعلم ونحذر ونتعلم أن الشيطان وأن الشياطين، هناك شياطين من الإنس كما أن هناك شياطين من الجن. ربنا بيقول في سورة الناس: قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. نوعان، نوع من الجن ونوع من الناس، من الجنة والناس. وفي القرآن أيضا: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. فاحذرنا أيتها الفتيات وأيتها الأخوات من الوقوع في هذا الشرك. كوني فطنة، كوني كيسة، حافظي على دينك، حافظي على عرضك، حافظي على شرفك. لن ينفعك هؤلاء الذئاب المفترسون بعد أن ينالوا أغراضهم الدنيئة. وقل رب زدني علما. وقل رب زدني علما.